الأسف. ومن الحب ما قتل. آه يا بلقيس. عزة، أنت من زمان هون؟ لا مش زمان، يعني من لما كنت تايه بتل السنديان. الله يسامحك، أنا بسلي نفسي يا بنت الحلال، زهقان وبسلي نفسي. بتسلي نفسك ببلقيس؟ شكلك وقعت وما حدا سمع عليك. بلقيس؟ مين بلقيس؟ أنت سمعتي غلط، أنا بحكي بيارة بلقيس. أصلاً اللي شاغل بالي اليومين هذول أنا كله بيارة بلقيس. لا لا يا أم شواف، معقول في واحد عنده ست حلوة مثل أم شواف بهالرقة بهالجمال ويدندن باسم واحدة ثانية؟ ممكن هالواحد يكون أعمى قلب وبصر. طيب أنا بدي أسمع من غصون. أنت بابا إيش رأيك في الكلام اللي حكته ماما؟ أنا فعلا أعمى قلب وبصر لا أنا هيك؟ والله يا بابا أنا رأيي إنه كل إنسان بهالحياة عنده حياته الخاصة وهو حر فيها. ما بكون عزة إذا ما رجعتك خداج.